بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام عليك. الله أكبر. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمد ربنا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلاة. السلام عليك أيها النبي السلام عليك وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد. صلوا على خادم الحرمين الشريفين غفر الله له وأسكنه فسيح جناته وجزاه عما قدم عن المسلم خير الجزاء.
تقوم شوي. صالح بن حيدر. السلام عليكم. الشيخ. أحسن الله عليك. أحسن الله عليك. الله يكرمك. الله يكرمك. الله يتقبل دعاء ويعفو عنا. نعم طال عمرك. هذا صحيح. تو يجلس. فين على سجادة؟ شوي. على سجادة. هنا على سجادة. قدم شوي قدم شوي. بعد شوي قدم شوي. بس رجلين من الرجلين. بس نزل. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا وشاهدنا وغائبنا انك تعلم قلبنا وانت على كل شيء قدير. اللهم اهده منا حيث السنه وانت غير الظالمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وعافيه واسمه وارزقنا بالخير والبركه اللهم عبدك من عبدك اللهم ارحمه يا خير من الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على قضاء الأمر. هي الأيادي ترتفع تضرعا إلى الله سبحانه وتعالى ودعاء لخادم الحرمين الراحل. نعم، ها هي الوفود وقد توافدت من زعماء وحكام الدول الشقيقة، حيث مراسم تشييع جثمان المغفور له بإذن الله خادم الحرمين الشريفين
الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله فقيد الأمتين الإسلامية والعربية بعد أن صلي عليه بعد صلاة عصر هذا اليوم. هذه صور حية من جامع الإمام تركي بن عبد الله بعد أن صلي على خادم الحرمين الشريفين. كما نلاحظ بعضا من زعماء وقادة الدول العربية الشقيقة وكذلك الدول الصديقة التي شاركت في مراسم تشييع جثمان الطاهر. مرة أخرى هذه صور مباشرة للوفود التي قد توافدت من زعماء وحكام وقادة الدول الشقيقة وصديقة، حيث مراسم تشييع جثمان المغفور له بإذن الله خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز رحمه الله فقيد الأمتين الإسلامية والعربية، بعد أن شهدنا قبل قليل صلاة العصر والصلاة عليه رحمه الله. وهذه صور حية لبعض من القادة والمواطنين وأصحاب السمو الأمراء ومعالي الوزراء وبعضا من المسؤولين في الدولة. كما ينضم معنا عبر الهاتف الزميل الصحفي جينان الغامدي. أستاذ جينان، أحسن الله عزاك، إن كنت تسمعني تفضل. وأحسن الله عز الأمة كلها. نعم، أعتقد أن الصورة أبلغ من الكلمات في هذه اللحظات عندما نرى الوفود وهي تشارك في مراسم تشييع جثمان خادم الحرمين الشريفين. أترك الكلمة لك. رحم الله الملك النبيل المجدد المصلح القائد الفذ الذي يعد يعني نقلة تاريخية لا سابق لها في تاريخ الدولة السعودية الثالثة، الملك عبد الله بن عبد العزيز. ولابد أن نترحم عليه، ونحن مؤمنون بأن هذه مصير كل حي، فكل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ولكننا نحزن على قامة بهذا المستوى وبهذا الفعل الذي سيجعلها بإذن الله في مصاف العظماء الخالدين طيلة التاريخ وإلى الأبد.
ولا شك أن المملكة العربية السعودية ولله الحمد لم يختل فيها الأمن ولا الاستقرار بسبب انتقال السلطة، بل أن الملك عبد الله رحمه الله في هذه المرة سن سنة رائعة، فتم تعيين الأمير مقري بن عبد العزيز وليا لولي العهد، وبويع آنذاك وصدر أمر ملكي بأنه سيكون ولي العهد في حالة شغور هذا المنصب، وهذا ما حدث. فدائما اللاحق يكمل المسيرة العظمى للسابق في تاريخ الدولة السعودية وفي تاريخ ولاة أمر هذه البلاد. جاء الملك سلمان حفظه الله وهو من هو ومن نعرفه ثقافة ووعيا وهيبة، وهو رجل دولة منذ أكثر من 40 سنة، وليس طارئا أو غريبا على هذا المنصب. صحيح. ولكنه جاء فكمل أكمل مسيرة الراحل العظيم، وتم مبايعة الأمير مقري بن عبد العزيز وليا للعهد، ثم أصدر أمرا حرصا منه على استمرار مسيرة البيت السعودي آمنة مستقرة، ولكي يشعر المواطن أن وطنه آمن مستقر، وأنه ليس هناك أي مشكلة في سلاسة انتقال الحكم التي عهدها. أصدر أمره الكريم بتعيين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن نايف وليا لولي العهد ونائبا ثانيا لرئيس مجلس الوزراء، مع احتفاظه بمنصبه. والأمير محمد بن نايف كما نعلم هو أول واحد من أحفاد الملك عبد العزيز الذي يدخل إلى منصة الحكم، وهو جدير بهذا لا شك. في الأمير محمد بن عبد العزيز رجل واعي ومثقف ومنضبط، وعرف عنه نضاله المشهود في سبيل أمن واستقرار المملكة العربية السعودية ومكافحة الإرهاب بكل صوره وبكل فكره الأمير محمد، حيث جند الجانبان الفكري والأمني لمكافحة الإرهاب وحماية المواطنين وحماية البلد، ونجح نجاحا منقطع النظير حتى أصبحت خططه الأمنية مدعاة لاستفادة دول متقدمة وسابقة في هذا المجال مثل الولايات المتحدة الأمريكية وبعض الدول الأوروبية. فالأمير محمد بن نايف لا شك رجل دولة أيضا، ورجل متميز ومتمكن ومحبوب مثله في هذا، مثل الأمير مقري بن عبد العزيز الذي بدأ حياته طيارا حربيا، ثم انتهى إلى أن مارس الحكم من خلال إمارة تبوك، ثم إمارة المدينة المنورة، ثم تولى منصب النائب الثاني وأصبح قريب ومستشار ومبعوث خاص لخادم الحرمين، فمارس الكثير من المهام الدولية واطلع على الكثير من الملفات. ولا شك أن الأمير مقري صاحب الابتسامة الشهيرة التي لا تغادر محياه، قريبا من قلوب الشعب ومحبا لهم وهم محبون له أيضا. الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز جدير بما أوكل إليه، وقادر بإذن الله على إدارة ملفات وزارة الداخلية وضخامة مسؤولياتها
إلى جانب ما كلف به من أعمال كولي لولي العهد ونائب ثاني للمملكة العربية السعودية. البيت السعودي لم يهتز ولم يحدث فيه أي خلل بوفاة زعيم أو قيام آخر. نعم. فمنذ بداية الحكم في المملكة العربية السعودية كان الشاعر وكان الناس معه يرددون: إذا مات منا سيد قام سيد. وكانوا الشعب